السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم محمود متولي من شركة 3M ارت ديزاين. أنا شريك أنا ومحمد ناصر صديقي. من 3 سنين كنا شغالين في اكسسوار السيارات، فحبينا إن احنا نطور الشغل. قلنا نجيب CNC عشان نطور نفسنا شوية في العمل وكده. دورنا في كل الشركات اللي موجودة في جمهورية مصر العربية. الحمد لله استقرينا على توب ليزر. ليه اخترنا شركة توب ليزر عن أي شركة تانية؟ لأنها بتوفر لي الوقت والمجهود وخدمة ما بعد البيع. طبعا احنا بنشجع اي حد عايز يخش في المجال دوت. المجال بسيط، هو مشاريع صغيره وجميله وحاجه بسيطه جدا. لو اي حد عايز يخش يتفضل، بس يدرس الموضوع كويس ويشوف السوق حواليه ايه، ويشوف هو هيشتغل في ايه، وبعد كده يختار الشركه المناسبه اللي هو يشتري منها. وانا طبعا انصحه بتوب ليزر، واحنا شركه 3M ودي تجربتنا مع توب ليزر.